هذا البرنامج لا ينصح تتبعه من طرف الجمهور الناشئ. هاي، معكم يسرا وهاد هي سادس حلقة ديال الكرايم بالدارجة، بودكاست مغربي كنعاود لكم فيه على قصص جرائم واقعية طرات في العالم، من قصص مشهورة بزاف لقصص قتلة متسلسلين سيريال كيلرز، القصص ما معروفاش بزاف. الحلقة اللي غنعاود اليوم القصة ديالها صعيبة شوية. هاد القصة انا كنت سامع عليها من قبل، ولكن عمري ما عرفت شنو هما التفاصيل ديالها، فملي مشيت كنقلب وكنقرا التفاصيل ديالها باش نعاودها لكم طحت على شي حوايج اللي جعلوني ندم علاش اصلا قلبت على هادشي. كان خصني شحال من مرة نوقف وناخد نفس ونبكي، خصوصا تفاصيل ديال الجريمة. فهاد الحلقة على عكس الحلقات اللي فاتوا ما غاديش ندخل في التفاصيل ديال الجريمة بحد ذاتها. علاش؟ لانه الجريمة فظيعة لواحد الدرجة ما تصوروش. فغادي نعاود الحوايج اللي ضروري يتقالوا غير باش تفهموا شوية القصة بلا ما ندخل في الجرم بحد ذاته، يعني شنو طرا الجسم ديال الضحية. مع ذلك واخا ما غاديش ندخل في تفاصيل فضروري انني نبدا الحلقة بتحذير. القصة ديال اليوم كتشمل تفاصيل اغتيال طفل صغير بطريقة وحشية، قصة صعيبة وما كنصحش انكم تسمعوا لها الا كنتو حساسين لهاد النوع ديال المحتوى. كنحملش نعاود القصص اللي كتخص الدراري الصغار، ولكن هاد القصة بالضبط عندها واحد الخصوصية ديالها كتكمن في المجرمين اللي اقترفوا هاد الجريمة. داكشي علاش قررت انني نعاودها لكم اليوم. I think the case left me with a different view of children and childhood and what children are capable of, and made me realise that there is the possibility for great darkness in young children that you just perhaps don't really like to think is there. نهار 12 فبراير 1993 دينيس بولجر هزت ولدها الصغير جيمس اللي عنده عامين ومشات تقضى هي وياه. مشاو لواحد المركز تجاري سميتو ذا ستريند فواحد مدينة صغيرة سميتها بورو في الميرزي سايد في الانجليز، ما بعيداش بزاف على ليفربول. دينيس و جيمس مشاو للجزار اللي كان في داك المركز التجاري، ولما دينيس كتخلص وكتاخد التقضيه ديالها تلقى جيمس لبضعة ثواني. ملي عاودت دورات وجهها كتقلب عليه ما لقاتوش. دينيس بطبيعه الحال تخلعات وبدات تسول الناس واش شافوا ولدها. مشات لا ريسبسيون باش داروا نداء عليه، تيعيطوا بسميتو تينعتو شنو لابس للناس باش الا شافوا شي واحد يبلغ. وفي نفس الوقت السيكوريتي ديال داك المركز التجاري مشاو كيقلبوا عليه. هادشي دام لمده ساعات وبدون نتيجه. جيمس بحال جات الارض وبلعاتو، ما كاين حتى شي اثر ليه. مور ما نجحاتش عمليه البحث على جيمس تم الاتصال بالشرطه اللي بداو البحث ديالهم في المركز التجاري. البوليس وسعوا البحث ديالهم للزناقي والشوارع اللي دايرين بالمركز التجاري، خاصه وان وحده المركز التجاري كاين واحد الواد وما بعيدش بزاف كاين واحد المنطقه صناعيه. غادي دوز العائله ديال جيمس 24 ساعه وهي في كوميساريه ما بين الاستجوابات والبحث قبل ما يبان اول دليل. الدليل كان عباره عن لقطات في الكاميرا ديال المراقبه ديال المركز التجاري كتبين جيمس وهو خارج مع جوج ديال الدراري، واحد شاد ليه في يديه وواحد غادي قدامه. Those grainy images where you had the two boys walking out of the precinct, one boy holding James's hand. انا كنهضروا على كاميرات مراقبه ديال 1993، يعني ما عندهمش شي جوده كبيره بزاف، فبالتالي الفيديو ما كتمكنش من التعرف على شكون هما دوك الدراري اللي مشى معاهم جيمس. Good afternoon. Police searching for a missing 2-year-old boy on Merseyside believe he may have been abducted. He was filmed by security cameras leaving the centre with 2 teenage boys. يعرفين البوليس هو انه جيمس مشى مع جوج ديال الدراري اللي الاعمار ديالهم غتكون ما بين قالوا 14 و 18 سنه. We thought we were looking for boys about 13 years of age because it was very, very difficult to judge their height by anything in the precinct on the early pictures. على قد ما العائله والبوليس مخلوعين على جيمس، الخبر ديال انه مشى مع دراري صغار طمئنهم بزاف، على عكس كون شافوه في الفيديو مشى مع شي راجل كبير ولا شي مرأة كبيره. بالموازاة مع الابحاث ديال البوليس اللي مازال جاريه، دينيس بانت في التلفازه كطالب بانه اي شخص شاف جيمس ولا عارفو عند من كاين يرجعوا ليها او لا يتصل بالشرطه. Denise, what is your appeal to the public?
If you've got me baby, just bring them back. ومع ذلك واخا البوليس مازالين كيقلبوا واخا نشروا الفيديو ديال كاميرات المراقبه واخا دينيس بانت في التلفازه ما ظهر حتى شي جديد على جيمس. البوليس ديك الساعه كيقلبوا كيستجوبوا اي اطفال ما بين العمر ديال 14 و 18 سنه اللي عندهم في السجلات ديالهم العدليه، اي الدراري اللي عندهم سوابق. دينيس غادي يوصل واحد الخبر اللي ما كتمنى حتى شي ام. 14 فبراير 1993 اي نهار عيد الحب، الشرطه غادي يلقاو الجثه ديال جيمس. تحذير تاني، هادشي اللي غنعاود دابا واخا ما غندخلش في التفاصيل يبقى مع ذلك محتوى اللي ما كيناسبش الجميع. فاللي ما بغاش يسمع لهادشي اللي غنعاود دابا اللي هو فين تلقى جيمس وتفاصيل على الحاله اللي كان فيها، فيمكن لكم انكم تنقصوا الدقيقه 56 ثانيه. I know what happened, and sometimes it's best not to know what exactly happened. After James's body had been found, because I could see the effect it was having on the staff, I made my mind up that I wasn't going to tell them all the details of what happened to James. شي دراري صغار كيلعبوا هذا السكه الحديديه غادي يلقاو الجسم ديال جيمس دايز عليه دران قطوع على جوج. جيمس تعرض لبزاف ديال الضرب والجرح والتعذيب، وباش ما ندخلش في بزاف ديال التفاصيل، الجزء الفوقاني ديال الجسم ديالو لابس الحوايج والجزء التحتاني ما لابس والو. منقدش نتخيل الحاله النفسيه اللي كانوا فيها دوك الدراري صغار مور ما لقاو الجسم ديال جيمس. انطلقا من هاد اللحظه تبدلات القضيه من بحث عن مختفي البحث على جوج ديال المتهمين بقتل طفل صغير. ليفربول كامله كانت كتقلب على هاد المجرمين. رؤساء التحرير ديال البرامج التلفزيونيه تطوعوا باش انهم يوضعوا فرقهم التقنيه رهن اشاره البوليس باش يحاولوا انهم يقادوا الجوده ديال مقاطع الفيديو ديال كاميرات المراقبه. البلاد كامله كدير من جهدها، والبوليس باش يسهلوا على الناس باش انهم يجيو يشهدوا نشروا تفاصيل على شنو كان لابس جيمس داك النهار والطريق اللي من المحتمل انه دارها من المركز التجاري للسكه الحديديه فين لقاو الجسم ديالو، لأن المسافة ما بين المركز التجاري والسكة الحديدية هي مسافة طويلة بالنسبة لطفل صغير، حتى بالنسبة لواحد كبير 5 كيلومتر. فما يمكنش أنه هاد الوليد يلسلكها على رجليه بطبيعة الحال، وخا هي منطقة صناعية وكتكون خاوية بزاف الوقت، ولكن ما يمكنش ما يلاحظوش الناس وليد صغير عنده تقريبا عامين غادي بوحدو في الزنقة. في نفس الوقت وكما قلت قبيله فالبوليس تجوبوا العديد من الأطفال اللي عندهم سوابق عدلية واللي تتراوح الأعمار ديالهم ما بين 14 16 و 18 سنة. واحد من دوك الأطفال كان عليه أنه يرحل من ليفربول لأنه واخا ثبتات البراءة ديالو فالناس عرفوا بأنه تم الاتهام ديالو وناضوا يهددوه ويتهجموا عليه. بعد واحد الوقيته غادي توصلوا البوليس بواحد الاتصال ديال واحد المراه اللي غتقول لهم باللي كتظن بانها عرفات شكون هما دوك الدراري اللي في الفيديو، بلي واحد فيهم هو ولد جارتها، وبلي داك النهار بالضبط كانت غيبه المدرسه وكان لابس داك الكبوت اللي كيبان في الفيديو. غادي تضيف هاد المراه بلي هاد الدري عنده واحد صديق ديالو ما كيتفارقش هو وياه، وبلي هاد جوج دراري عندهم 10 سنين. البوليس ما غاديش يفكروا بزاف، جوج ديال الدراري عندهم 10 سنين محال، ولكن حيت ضروري ياخذوا على محمل الجد اي دليل ولا اي معلومه وصلتهم فغادي يمشيو يستجوبوا دوك جوج الوليدات الصغار. So when they said 10-year-old boys, you think, oh well, it's got to be done. Information's come in, so we've got to go and see him and interview him. But you to weren't eliminate expecting him. that you know they could possibly be the ones? Oh no, I didn't. I don't think the other detectives did as well. هاد الوليدات هما جون فينيبلز وروبرت تومسون. مشات واحد الوحده للدار ديال جون فينيبلز ومشات الوحده الاخرى عند روبرت تومسون، وملي تعجبوا البوليس الطريقه ديال ردة فعل ديال هاد جوج دراري صغار قرروا انهم يصيفطوهم لجوج كوميساريات مختلفين باش يكملوا الاستجواب. فقبل ما نكمل القصه وندخل في تفاصيل ديال الاستجواب خليوني نقدم لكم روبرت وجون. روبرت اللي كانت في عمره 10 سنين في 1993 كان عضو من عائله متكونه من 7 ديال الاطفال. الاب ديالو كان سكيري وكان كيتعنف على الام ديالو، وكان على علاقه مع واحد المراه اخرى اللي تعرف عليها فاش كان مسافر في عطله مع ولادو ومراته، ما خباش هاد العلاقه عليهم، وكان تيقول لمرته بلي الا كانت ضد هاد العلاقه اللي عنده مع المراه الاخرى انها طلق منه. الاب ديال روبرت اللي كان هو سميتو روبرت ما كانش كيدوز وقت مع الاطفال ديالو، كان نص ديال النهار كيدوزو في البيران والنص الاخر كيدوزو مع العشيقه ديالو. حتى لواحد النهار اللي غادي يقرر انه يتخلى على العائله ديالو ويمشي يعيش مع العشيقه ديالو.
من داك النهار عم روبرت ما غيعاود يشوف الوالد ديالو. آن اللي هي الأم ديال روبرت لقات راسها بين ليلة وضحاها خصها تهتم وتصرف على 7 ديال الدراري بوحدها. زيد على هادشي هو انه واحد النهار العائله كانت خارجه، رجعوا لقاو الدار ديالهم كامله تحرقات. فتخيلوا معايا هاد الام لقات راسها هي و7 ديال الدراري في واحد الهوستو، واحد الفندق صغير هكا كيتزحموا كاملين. ومن بعد ما وفرت لهم الدوله فين يسكنوا، لقاو راسهم في واحد الدويره صغيره مزحمين فيها ب8 بهم، الام و7 وليداتها. آن ما قداتش تهتم بولادها وطاحت في اكتئاب وولات كتشرب بزاف، لدرجه انها كانت كتخبي قرعه ديال الشراب تحت الوساده ديالها باش ملي تفيق الصباح اول حاجه دير هي تشرب. ديك الساعه الدراري لقاو راسهم بالاحكام ولاو غير كيدابزوا ويطايفوا، وديما الكبير تيحكر على الصغير. روبرت وخوتو كانوا عايشين بقانون الغاب، كانوا كيديروا ما بغاو، وكانوا شي كيبزز على شي انه يسرق ولا يغيب من المدرسه. داك العام روبرت كان غيب 50 ساعه في الدوره الاولى ديالو، داكشي اللي جعلو انه يسقط يعاود عام. كانوا المصلحين الاجتماعيين غاديين جايين عند عائله تومسون، لدرجه انه واحد النهار انا غادي يضرب واحد من ولادها وغادي يعيط لها المصلحه الاجتماعيه، غادي تجي وغادي تدي 2 ديال الدراري من عائله تومسون اللي غيمشيو يعيشوا في الخيريه. من بعد مع المده هاد 2 دراري اللي كبروا في الخيريه غادي يحاولوا انهم ينتحروا. عرفت بلي كثرت عليكم بخصوص هاد العائله، ولكن كنظن بانه من المهم انكم تعرفوا الجو اللي كبر فيه روبرت. اخر حاجه غنعاودها بخصوص هاد القصه ديال روبرت هو انه الاخ الصغير ديالو واحد النهار تلقى تالف في نفس المركز التجاري اللي اختطف منه جيمس بولجر. ملي غيلقاوه الناس غيقول لهم بلي خوه الكبير روبرت تومسون هو واحد الدري ماشي جون فينيبلز، ضربوه وخلاوه كيبكي في المركز ومشاو. فيما يخص جون فينيبلز فهو كان عضو من عائله فيها 5 الناس، كان عنده 2 ديال خوتو، خوه كبر منه وختو صغيره عليه. كان خوه وختو عندهم مشاكل في التعلم فكانوا كيمشيو لمدرسه خاصه. نيل اللي هو الاب ديال جون كان راجل تقليدي تيامن بانه الدور ديال المراه هو انها تبقى في الدار وتطيب وتهتم بالاطفال ديالها. سوزان اللي هي الام ديال جون كانت ربة بيت، كانت جالسه في الدار وحيت عندها 2 ديال الاطفال عندهم مشاكل في التعلم كانت كتعطيهم بزاف ديال الاهتمام. بالاضافه الى ذلك فمر ما مات الاب ديال سوزان اللي هو الجد ديال جون، سوزان هزت ولادها ومشات تعيش مع الام ديالها باش تعتني بها حيت مرا كبيره. فسوزان تزاد عليها الحمل، خصها تهتم ب2 ديال الاطفال ذوي الاحتياجات الخاصه والام ديالها اللي مريضه وجون، واخا هي كتاكد بانها عمرها ما دارت الفرزيات ما بين وليداتها. جون كان محقور عليه في المدرسه وفي الحومه، كانوا الدراري يضحكوا ليه على خوتو. في المدرسه كان جون ديما كيدير صداع، يبدا يضرب راسو مع الحيط ولا كيبدا يغوت ولا يتخبى تحت الطوابل. على ما قريت في انترنت الناس يقولوا بلي جون كان كيحاول يقلد خوتو، لانه كان ديما تيطلب الوالده ديالو انها تبدل له المدرسه وديرو في نفس المدرسه ديال خوتو بجوج، حيت كان كيظن بلي الا مشى للمدرسه ديال خوتو ما غاديش يبقاو يضحكوا عليه الناس ولا يحقروا عليه. واحد النهار جون في المدرسه غادي يشنق على واحد الدري بمسطره وما غيبغيش يطلقوه، قضيه اللي غتطلب التدخل ديال 3 الاساتذه باش يفكوه. المدرسه باش تعاقب جون غادي توقفوه لمده 2 الاسابيع، ولكن سوزان حيت كانت معروف عليها بانها ام صارمه غتوقف ولدها لمده 10 الاسابيع مما غيجعلو يعاود العام وغتبدل له المدرسه. هي فين غيلقى راسو في نفس القسم مع روبرت تومسون. الدراري بجوج كيجمع ما بيناتهم بزاف د الحوايج، بجوجهم ساقطين يعني كانوا كيحسوا براسهم كبر من باقي الدراري اللي كيقراو معاهم، بجوج عندهم مشاكل في العائله ومواتهم ما تيديوهاش فيهم، وبجوج ما عايشينش مع الاب ديالهم. هاد التشابهات غادي تجعلهم انهم يوليو اصدقاء ما كيتفارقوش. عرفت بلي طولت عليكم، نرجعوا دابا للتحقيق ديالنا ولقيت لي البوليس داو كل من جون وروبرت لجوج كوميساريات مختلفين باش يستجوبوهم. روبرت بدا تيعاود ليهم ولكن تيلصق كلشي في جون، ما تيقولش التفاصيل وتيكذب ويدخل ويخرج في الهضره. اللي خصكم تعرفوا هو ان البوليس في هاد الوقيته خداو لا دي ان ديال روبرت وجون ولقاوها كتطابق مع لا دي ان ديال لقاو في مكان الجريمه، بالاضافه لانه كانوا شي طبيعه ديال الدم في صبابطه ديال الدراري الصغار. حتى واحد الصبغه زرقاء كانت تلقات في موقع الجريمه وكانت حتى في الكبوطه ديال واحد من الدراري. فالبوليس كيقلبوا غير الاعتراف باش يعرفوا القصه كيفاش طرات وشكون في الدراري هو المسؤول، واش بجوجهم ولا غير واحد فيهم. خصكم تعرفوا بلي الاستجواب ديال الدراري بجوج كان بالحضور ديال اولياء الامور ديالهم، حاجه طبيعيه حيت باقيين صغار. جون من الناحيه الاخرى ما بغى يعترف حتى حاجه، بقى تيبكي وتيكذب ومخلوع من والديه، خاصه وانه الام ديالو صعيبه وكانت كتغوت عليه حتى اثناء الاستجواب ديالو، حاجه اللي صعبات العمل ديال البوليس. جون بدا يقول لهم انا اصلا ما كنتش في المدينه داك النهار، من بعد قلبها ما كنتش في المركز التجاري،
فملي واجهوه بأنه روبرت أكد لهم بأنهم كانوا بجوج وكانوا في مركز تجاري ذاك النهار، ناضو بتيغوت بطريقة هستيرية وتيبكي وتيعاودوا هاد الجملة اللي دابا المحققين ما تنسات لهمش. كان فين ما تيسولو شي سؤال تيجاوب we never زعما عمرنا ما درنا شي حاجة. He said that the two of you were in the Strand and that you saw the little boy. We never. Is that the God's honest truth? God's honest truth, I'm telling you that we never. He was too scared. He was probably too scared. And he said that you took him by the hand and led him out of the Strand shops. We never. He's a liar. Calm down. All right, come on, look. It's all right, come on, all right. I never got the boy. I never killed him. صعب على البوليس انهم يسجبوا جوج دراري صغار عندهم 10 سنين متهمين بقتل الدري عنده عامين. تخيلوا معايا في الكارير ديالهم عمرهم ما ايماجيناو انهم يطيحوا على قضيه بحال هكا. جون كيترطى وينقز ويبكي، روبرت كالم وعطيه غير الكذوب كذبه مور كذبه ويقول شي حاجه ومن بعد يقول لا ومن بعد يقول ما عرفوش منين يشدوه. It was like pulling teeth. Everything was coming slowly. And you had to have a lot of patience to interview a guy, you saw a young boy like that. You had to do everything slowly. Once you abstracted one tooth, yes, great. Forgot that. You knew that it was difficult to get the next step. Because everything was, during an interview, step by step by step. He'd lie, admit, lie, admit, lie, admit. واحد من الدلائل اللي جعلت البوليس انها تاكد بانه جون كان تما هو انه سولوه على اللون ديال الكبوط اللي كان لابس داك النهار، وقال لهم بانه اللون ديالو موطارد يعني اللون ديال الخردل، وهذاك اللون تيطابق لون الكبوط اللي كاين في الفيديوهات ديال كاميرات المراقبه. من بعد يومين ديال الاستجوابات المتابعه البوليس قربوا من عائله جون فينيبلز وطلبوا من الام والاب انهم في بلاصه من يغوتوا على جون يهضروا معاه بهداوه ويقولوا ليه بلي شنو ما دار غيبقى هو الابن ديالهم وغيبقاو تيبغيوه. مر ما هضروا معاه والديه جون قرر أنه يعترف وقال البوليس I killed the baby يعني قتلت هاد الدري صغير، وبلي ماشي أنا بوحدي اللي درتها أنا وروبرت. وخا أول جملة بدا بها جون في الاعتراف ديالو هي I killed the baby بحال هو اللي دار كلشي، ففاش بدا كيعاود القصة بدا يقول لهم بلي روبرت دار هادي وهادي وهادي. من ناحية أخرى روبرت نفى هادشي وقال لهم بلي جون اللي دار كلشي، بلي هو كان غير متفرج، على عكس داكشي اللي كيبان من مور تحاليل ديال الADN اللي كتنسب شحال من حاجه لروبرت. من بعد البوليس اكتشفوا الحقيقه ديال شنو طرا داك النهار المشؤوم ديال 12 فبراير 1993. جون وروبرت كيف ما تيديروها مره غيبوا المدرسه ومشاو كيتساراو في ذا ستريند اللي هو المركز التجاري اللي كنهضروا عليه. دخلوا لواحد المحل في المركز التجاري وسرقوا دي باتري، داك النوع ديال الحجرات اللي كنديروا في التليكوموند، وسرقوا حتى واحد صباغه زرقاء. هاد لي باتري وهاد الصباغه غادي يتلقاو في مكان الجريمه. جون وروبرت كانوا مولفين كيجيو يعصروا في المركز التجاري، بقاو يدوروا. داك النهار قالوا اجي نشوفوا شنو نديروا، ما عارفينش غير كيفكروا. قالوا مع راسهم اجي نسرقوا شي وليد ونبعدوا على والديه. مالي واحد الوليد غادي مع الام ديالو، ومنين الام ديالو دورات وجهها وتلقات منين ولدها خطفوه وداو كيتساراو به. حسن حظ هاد الام هو انها لقات ولدها بسرعه وقدات انها تسترجعو. ما كنظنش بانها الا عرفات بلي هاد الدراري خطفوه كانت غادي تخليهم يمشيو بحال هكاك. يمكن قالوا لها بلي لقاوه وكانوا كيقلبوا على الوالده ديالو. ما عنديش معلومات بزاف على هاد القضيه. ملي فشلت المحاوله ديالهم الاولى جربوا مره ثانيه من بالهم جيمس بولجر مع الوالده ديالو. اغتنموا الفرصه ملي شافوها كتخلص وكتاخد القضيه جروا جيمس وداو معاهم. خرجوا من سونتر كوميرسيال وبقاو غاديين بثلاثه بهم، جارين جيمس اللي كيبكي كل شويه كيضربوه. تخيلوا معايا في 5 كيلومتر اللي قضاو بثلاثه بهم شافهم اكثر من 30 واحد شاف جوج دراري عندهم 10 سنين غاديين مع وليد صغير عنده عامين كيبكي. وفهاد 30 واحد بزاف الناس سولوهم فين غاديين وعلاش كيبكي جيمس. كل واحد شنو قالوا ليه، ولكن القصه اللي كانوا كيعاودوه هو انه يا هو خوهم وتيبكيو دينو للدار، يا بلي راه تالف ودينوه للكوميساريه اللي جات في الطريق ديالهم. جوج وليدات عندهم 10 سنين ووليد عنده عامين. تصوروا. على ما قريت شي مرة قالوا لها بلي لقاوه تالف وبغاو يرجعوه لدارهم ونعتات لهم فين كاينه الكوميساريه وزادت بحالها.
شحال من فرصة باش هاد الولد ما يلقاش المصير اللي لقى داك النهار. هنا سنهضر على جوج دراري صغار عندهم 10 سنين خاطفين وليد عنده عامين ما عارفين شنو يديروا به. بداو تيفكروا قالوا غادي نحاولوا نلوحوه في الطريق، ضربوا شي طوموبيل ما صدقاتش القضيه. قالوا غادي نلوحوه في الواد ما صدقاتش القضيه، طاح وتجرح بدا تيبكي. ويا فاش داوه للسكه الحديد وبداو تيتعنفوا عليه حتى قتلوه. باش ما نرجعش على تفاصيل الجريمه، فالتشريح بين بلي الموت ديال جيمس ناتج عن التعذيب اللي خضع ليه، ماشي على داكشي اللي طرا من بعد للناس اللي سمعوا شنو قلت على كيفاش مات جيمس. Well, it's fairly obvious that from the pattern of injuries that he hadn't been killed by the train. I mean, been run over by the train, but he had a lot of head injuries, so we weren't dealing with a train death. عرفت بلي هاد القصة طويلة، ولكن من بدات المحاكمة ديال جون فينيبلز وروبرت تومسون بدات قصة أخرى عاوتاني. السن القانوني لمحاكمة شي واحد في الإنجليز هو 10 سنين. فمور ما تعلن بلي المحاكمة ديال جوج ديال الدراري ديال 10 سنين غادي تبدا وبلي هما اللي متهمين بالقتل ديال جيمس بولجر، نات وقفة احتجاجية حضرها أكثر من 5000 واحد المساندة عائلة جيمس. بدات المحاكمة ديال جون وروبرت، والتهم اللي كانت منسوبة لهم هي الخطف والقتل ومحاولة الخطف في حق داك الدري صغير اللي حاولوا انهم يخطفوه قبل من جيمس. حاولت المحكمة الأوروبية لحقوق الإنسان أنها تعارض هذه المحاكمة، ولكن كي قلت لكم في الإنجليز العمر باش يتحاكم شي واحد هو 10 سنين، والقاضي ما وافقش وكملت القضية. هذه المحاكمة ما كانش الهدف ديالها أنها تبين بلي جون وروبرت قتلوا جيمس، كاع الأدلة المتوفرة كانت كتبين على هادشي. Both boys took equally a leading part in the day's activities. You will see at times where John Venables takes the lead hand and he entices James away. And in other parts, the witnesses indicate, well, Robert is carrying James across the road and John's standing by. المحاكمة كانت كتدور على واش هاد الدراري صغار فاهمين اش داروا، واش عارفين راسهم قتلوا دري صغير، وشنو هما العواقب ديال هاد جريمة القتل. الأطباء النفسيين اللي فحصوا كل من جون وروبرت قبل المحاكمة قالوا بلي بجوجهم كيميزوا ما بين الخير والشر، وبلي الحالة النفسية ديالهم عادية. الطبيبة النفسية اللي شافت جون قالت بلي كيعاني من اضطراب نفسي تالي للصدمة PTSD، يعني كيتفكر داكشي اللي طرا داك النهار وكيحلم بأنه كيعتق جيمس وكيردو للوالدة ديالو. غنعاودها ونبقى نعاودها، هادو راه دراري باقيين صغار عندهم 10 سنين. تخيلوا معايا فاش كانوا كيحاكموهم كان خاصهم يطلعوا الكرسي باش يبان لهم جون وروبرت، باش تعرفوا بلي اصلا قاعات المحاكمه ما مديورينش للدراري الصغار. نهار 24 نوفمبر 1993 صدر الحكم في حق جون فينيبلز وروبرت تومسون اللي متهمين بجريمه قتل وتعذيب جيمس بولجر وحتى محاوله خطف طفل اخر. وجدوا راسكم حيت انا فريمون تعصبت ملي قريت هاد القضيه. جون وتومسون تحاكم عليهم ب8 سنين في هاد جريمه القتل، ونظرا لانهم قاصرين غيدوزوا 8 سنين كامله في الاصلاحيه، ما عمرهم ما يدخلوا الحبس. لورد تايلر اوف غوسفورت اللي ديك الساعه كان هو قاضي القضاة طالب بانه ترفع هاد المحاكمه من 8 سنين ل 10 سنين، هادشي كامل مع امكانيه الاستئناف ملي وصلوا لسن الرشد. هاد المحاكمه جات لكل شي غير عادله، خصوصا عائله جيمس بولجر. ذا سان اللي هي واحد الجريده بريطانيه مشهوره دارت عريضه تطالب فيها بالرفع من المحاكمه ديال هاد جوج ديال الدراري من 10 سنين ل 15 عام، عريضه اللي سنا عليها اكثر من 280 الف واحد. هاد العريضه تم العرض ديالها للقضاء وتم الرفع من المحاكمه ديال روبرت وجون من 10 سنين ل 15 عام. مع الاسف وكي تنقولوا يا فرحه ما تمت، التقرباله سياسيه، وحيت القضاء هي مؤسسه مستقله فتا شي حد من غير القاضي ديال هاد القضيه ما يقد يقرر، فتم من بعد تنزيل المحاكمه من 15 عام ل 10 سنين بامكانيه الاستئناف. كي قلت لكم فاش بدات هاد المحاكمه الصحافه والراي العام كانوا كيعرفوا جون فينيبلز وروبرت تومسون بسميات الطفل A والطفل B. من بعد مور ما سقط الحكم القاضي قرر انه يعلن الاسماء ديالهم، ولكن تحت بضعه شروط، اهمها هو انه كانت غادي تعطى هويه جديده لجون وروبرت، وكان ممنوع على اي واحد انه يكشف هاد الهويه، واللي يكشف على هاد الهويه سواء الصحافه ولا الراي العام غادي يدخل الحبس. فتصوروا معايا الغضب ديال الراي العام. اولا الدوله مخلصه عليهم غيعيشوا احسن عيشه لانه غيكونوا في الاصلاحيه ماشي في الحبس، وثانيا غتخلص عليهم هويات جديده اللي على ما قريت غاليين.
في 1999 أي من بعد ما وصلوا سن الرشد تم الاستئناف في القضية ديالهم، ونظرا للسلوك المثالي ديال فينيبلز وتومسون تم إطلاق السراح ديالهم مرة ما دوزو 8 سنين في الإصلاحية، يعني عمرهم ما دخلوا للحبس. فاش كنقول لكم بلي جون وروبرت كانوا في الإصلاحية، فأولا هوياتهم مختلفين، يعني عندهم سميات جداد. ثانيا كيقراو كيخرجوا كيتساراو. جون فينيبلز على ما تيعاودوا كانوا الدراري اللي معاه في الإصلاحية من بعد من يعرفوا شكون هو، قال لك عنده بلاي ستيشن في بيتو كيلعب ديما، كيخرج ديما ناشط مع الدراري. ديك الساعه كان فان ديال ليفربول وكان شي مرات كيمشي للماتشات. يعني تصوروا بانه هاد جوج ديال الدراري كيعيشوا حياه عاديه، بينما العائله ديال جيمس فقدات الطفل ديالها. مع الوقت دخلوا شي 4 ولا 5 الناس للحبس بتهمه افشاء بالهويه الجديده ديال جون فينيبلز ولا روبرت تومسون. The Manchester Evening News اللي هي واحد الصحيفة بريطانية كانت علنات على السمية ديال الإصلاحيات اللي كانوا فيها مور ما خرجوا من الإصلاحية، ومع ذلك نزلت المحكمة على هاد الصحيفة بواحد الضريبة كتوصل 120,000 باوند اللي هي تقريبا واحد 150,000 دولار. عاد خلاص صرفوا هاد الدرهم مع شحال غادي. يومنا هذا باقي الناس كيدخلوا للحبس الى نشروا تصاور ديال جون فينيبلز في العمر ديالو الحالي ولا فشاو بالهوية ديالو الجديدة. تينا مالون اللي هي ممثله بريطانيه مثلت في المسلسل الشهير ديال شيمليس كانت نشرات واحد التصويره ديال جون فينيبلز وتحكم عليها ب8 شهور ديال الحبس. ما نمشيوش بعيد، في يناير ديال 2020 يعني هاد العام واحد المراه عندها 53 سنه كانت بارطاجات واحد التصويره ديال جون فينيبلز في واحد البوست فيسبوك كتدعي فيها اكبر عدد ديال الناس انهم يبارطاجيو. هاد المراه تحكم عليها بالحبس ما بين 8 شهور و15 شهر. هاد القصه باقا طويله. من شروط خروج جون وروبرت من الإصلاحية كان هو أنه عمرهم ما يعودوا يرجعوا لليفربول، بالخصوص بوتلو يعني المدينة اللي طرات فيها الجريمة، وما يحاولوش يتصلوا لا بعضياتهم لا بالعائلة ديال جيمس، بالإضافة لأنه خصهم يكون عندهم سلوك مثالي. من بعد الخروج ديالو من الإصلاحية روبرت اختفى من على وجه الأرض مع الهوية الجديدة ديالو حتى حد ما عرف لا فين هو لاش كيدير. أما جون فمور ما خرج من الإصلاحية في 2001 تما بداو المشاكل. في 2001 كانوا خرجوا اشاعات على انه كان على علاقه مع واحد السيده كانت خدامه في الاصلاحيه وكانت كبيره عليه بزاف. جون كان معروف عليه بانه كان كيكون على علاقه بقاصرات. اضيف الى ذلك انه في بلاصه ما يكون عنده سلوك مثالي كان ديما تيجبد ليه صداع، كان تيطايف في البيران وديما سكران. زيد عليه بضعه مخالفات من بينها انه فشى بالهويه الحقيقيه ديالو ل3 حتى 4 الناس. جون رجع شحال من مره لليفربول واخا ما عندوش الحق انه يرجع ليها، والدولة كان خصها تبدل الهوية ديالو فين ما تفرشات. من بعد دخل جون بالهوية الجديدة ديالو لبضعة أشهر الحبس بتهمة الاستحواذ على أفلام إباحية ديال الدراري الصغار. آخر المعلومات اللي لقيت على جون هو أنه نهار 23 نوفمبر 2017 تم إلقاء القبض عليه بتهمة التوزيع والاستحواذ على فيديوهات بورنوغرافية وإباحية ديال الدراري الصغار. تمت المحاكمة ديالو في 2019 بتهمة البيدوفيليا، وغادي يبقى في الحبس لمدة 3 سنين و4 شهور. يومنا هذا العائلة ديال جيمس كتقاتل باش يتم الإعلان على الهوية ديال جون فينيبلز لأنه خطر على المجتمع. على عكس ذلك الدولة لدابا مازال كتحميه وكتعطيه هوية جديدة مور هوية جديدة. في المعلومات اللي لقيت كيتقال بأنه الدولة صرفت عليه أكثر من 65,000 باوند، يعني أكثر من 80,000 دولار. بالإضافة لأنه كاين إشاعات تقول بلي الدولة بغات أنها تعطيه هوية جديدة وتصيفطو يعيش يا في أستراليا يا في كندا يا في نيوزيلند. إجابة على هذه الإشاعات، جاسيندا إيردرن اللي هي الوزيرة الأولى ديال نيوزيلند كانت دلات لبريطانيا بأنهم بلا ما يعذبوا راسهم يدفعوا الدوسيه ديالو لأنه ما غاديش يتقبل في بلادها. قبل ما نسالي الحلقة باقيين شي حوايج ما قلتهم لكمش. أول حاجة هو أنه دينيس اللي هي الأم ديال جيمس كانت حاملة بالطفل الثاني ديالها أثناء المحاكمة ديال جون وروبرت في 1993. في 1995 دينيس ورالف اللي هما الآباء ديال جيمس طلقوا. دينيس عاودت تجوزات في 98 ودابا هي أم لجوج ديال الأولاد وقريبا غادي تولي جدة. رالف من الناحية الأخرى تا هو عاود تزوج ولا عنده 3 ديال البنيتات. دينيس من بعد حلات جمعية بسميت الابن ديالها وكتبت عليه كتاب سماتو I Let Him Go. في 2018 خرج واحد الفيلم قصير سميتو Detainment فيه 30 دقيقة تعاود القصة ديال جيمس بولجر، ولكن تيركز بالضبط على المحاكمة ديال جون فينيبلز وروبرت تومسون. دينيس والعائلة ديالها طلبوا الناس بالمقاطعة ديال هذا الفيلم، ولكن من بعد بضعة أشهر هذا الفيلم تم الإدراج ديالو في قائمة ديال الأفلام القصيرة والمؤهلة للأوسكار في 2019 إلا ما خفت نكذب.
دينيس كانت ضد هذا الفيلم. اولا لانه كيجعلها تعاود تعيش شي حاجه اللي كتحاول ما امكن انها تنساها، ثانيا لانه المخرجين ما تقربوش كاع من العائله ولا طلبوا الاذن ديالهم باش انهم يهضروا على القصه ديال الابن ديالهم. جون وروبرت تومسون كيتعتبروا وحدين من اصغر المجرمين ديال القرن ال21. There must be a reason as to why they took James that day. We as the interview team never really got to the bottom of what was behind it. We established the truth, we established the facts, but what was in the minds of John Venables and Robert Thompson, we never really found out. It was like probably what most people call a perfect marriage. Slightly different personalities, but brought together lethal. And that's what they had that day. هذه هي القصة ديالنا ديال اليوم. كان صعيب عليا انني نعاودها، داكشي علاش خديت بزاف د الوقت. الا كنتو كتابعوني في يوتيوب ما تنساوش تخليو ليا في لي كومونتير الاراء ديالكم في هذه القصه، وشنو الراي ديالكم في هذا الفيلم الا تفرجتوا فيه، وشنو الراي ديالكم في الموقف ديال دينيس منه الا ما تفرجتوش فيه. الا هذه هي اول مره كتصنتوا لوحده من القصص اللي كنعاود، فالقصص متوفره على بزاف ديال لي بلاتفورم: ساوند كلاود، سبوتيفاي، جوجل بودكاست، يوتيوب حتى هي. ما تنساوش تابعوني على انستغرام وتويتر @الكرايم بالدارجه، وتنضموا لينا الا بغيتو في الجروب فيسبوك سميتو حتى هو الكرايم بالدارجه، فين غنحاولوا نناقشوا المواضيع والقصص اللي كنعاود. الا عندكم اقتراحات ديال القصص بغيتو انني نعاودها خليوها ليا في لي كومونتير ولا صيفطوها ليا في دي امز في انستغرام. طولت عليكم بزاف دابا، شكرا بزاف على المتابعه ديالكم. نتلاقاو الاسبوع الجاي على حلقه جديده. باي.